في عام 1627 للميلاد تفاجأ الأيسلنديون بغارات من قراصنة قادمين من المغرب، وتحديدا ما عرف بجمهورية سلا أو جمهورية بورقراق. لم يكتفي هؤلاء القراصنة بتلك الغارة أو نهبهم العاصمة ريكيافيك، بل وصلت غاراتهم إلى إنجلترا، ووقفت الأساطيل الأوروبية عاجزة عن التصدي لهم. وبالرغم من أن تلك الجمهورية لم تعمر كثيرا، إلا أنها تركت أثرا واضحا في التاريخ. فما حكاية تلك الجمهورية؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة ممتعة إلى جمهورية سلا، لنتعرف معا على هؤلاء القراصنة الذين طاردوا أوروبا في عقر دارهم حتى باتوا كابوسا يقض مضجعهم. تابعونا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. قبل أن نتحدث عن القراصنة المغاربة، يجدر بنا أن نتوقف قليلا أمام تاريخ تلك المدينة التي استوطنها هؤلاء القراصنة وأنشأوا بها جمهورية خاصة بهم. فمدينة سلا هي مدينة مغربية عريقة يرجع تاريخ إنشائها إلى حوالي القرن الأول قبل الميلاد على يد الرومان الذين اعتمدوا عليها في استجلاب احتياجاتهم من الحبوب والمتاع. وبحسب ما ورد في موقع ساسا بوست، ففي عام 682 للميلاد تم فتح مدينة سلا على يد القائد عقبة بن نافع، وهكذا صارت مدينة سلا ولاية إسلامية توافدت عليها القبائل الأمازيغية التي أسست إمارة برغواط على الساحل الأطلسي للمغرب، وكان بعضهم يرتد عن الإسلام، في حين يخلط البعض الآخر الإسلام بالوثنية والتنجيم، كما خرج منهم من يدعي النبوة. لذا ضيق الأدارسة عليهم الخناق عندما حكموا المغرب، فهجر سلا كثير من سكانها، وهكذا ظلت المدينة تعاني الإهمال وعدم الاستقرار حتى جاءها عبد المؤمن الموحدي مؤسس دولة الموحدين، فصارت سلا في عهده أهم الحصون التي فتحها عام 1145 للميلاد. عاشت سلا أزهى عصورها في عهد الدولة المارينية التي خلفت دولة الموحدين، إذ صارت سلا في عهدهم من أهم مراكز الأعمال والتجارة، إلى جانب كونها مركزا ضخما لصناعة السفن الحربية، الأمر الذي لفت انتباه الإسبان إليها، والذين لم يكتفوا بالاستيلاء على مدن الأندلس واحدة تلو الأخرى، وإنما اتجهت جهودهم نحو البلاد الإسلامية. فكانت سلا إحدى المدن التي تعرضت لهجوم الإسبان، لكن السلطان أبا يوسف يعقوب المنصور تمكن من استرداد المدينة. مع سقوط مدن الأندلس في أيدي الإسبان واحدة تلو الأخرى، بدأ مسلمو الأندلس المعروفين باسم الموريسكيين بالهجرة إلى الشمال الأفريقي، خاصة المغرب وتونس. فكانت سلا إحدى المدن التي استوطنها الموريسكيون الذين امتلأت نفوسهم بالغضب والرغبة في الانتقام من الإسبان، والذين لم يكتفوا باضطهادهم وتهجيرهم قسرا من بلادهم التي عاشوا فيها قرابة 8 قرون، إنما شرعوا في مهاجمة واحتلال البلاد الإسلامية. وهكذا هيأت الأقدار لظهور جمهورية سلا أو القراصنة كما يطلق عليهم الغرب، والذين باتوا شوكة في حلق الأوروبيين على مدار عدة سنوات. مع احتلال الإسبان لأغلب المدن الساحلية المغربية باستثناء سلا وتطوان، ظهرت الفتاوى التي تحث على جهاد المعتدين، وبرز في تلك الفترة عدد من المجاهدين، وعلى رأسهم المجاهد محمد العياشي، والذي دعا الناس إلى استرداد الأرض ومواجهة الاحتلال الإسباني. فالتف سكان سلا الأصليون حوله إلى جانب العناصر الوافدة إلى البلاد من موريسكيين وغيرهم، ونصبوه زعيما لهم، وهكذا بدأت حركة الجهاد ضد المحتل. بحسب ما ورد في موقع مغرس، ففي الوقت الذي أعلن فيه العياشي الجهاد ضد المحتل، وفد عدد آخر من مسلمي الأندلس إلى سلا، وتحديدا إلى الضفة اليمنى لنهر أبي رقراق. لكن سكان المدينة المحافظة الأصليين ما لبثوا أن طردوا بعض الوافدين بسبب لباسهم الغريب وغير المحتشم وأساليبهم المتحررة. وهكذا استوطن الأندلسيون الأورناتشيون، وهم المهجرون من مدينة هورناتشوس الإسبانية، استوطنوا حي القصبة والرباط، وعملوا على تحديث عمران المدينة وتحصينها جيدا.
كان ذلك من خلال تزويد أبراجها بالمدافع وإعلاء أسوارها، إلى جانب بناء المرافق العمومية من أحياء سكنية وأفران وحمامات. ومن ثم توافدت عليها مختلف أفواج الأندلسيين من أقاليم المغرب الأخرى، ومع تقديمهم يد المساعدة الحربية للسلطان زيدان الناصر في حربه ضد أخيه المأمون الذي استعان بالإسبان، وانتصار زيدان في نهاية المطاف توطدت مكانة الأورناتشيين، وما لبث أن اكتسب هذا الجزء من المغرب استقلالية عن الدولة المركزية. استمرت حركة الجهاد ضد الإسبان والبرتغاليين، وانضم إلى الأورناتشيين العديد من القراصنة والمنشقين الأوروبيين ممن اعتنقوا الإسلام. وقد شعر السلطان بالرضا إزاء العمليات الجهادية التي يقوم بها الأورناتشيون، خاصة وأنهم كانوا يؤدون له ضريبة تمثل 10% من الغنائم التي يحصلون عليها، ساعين إلى تحييد السلطان عن نشاطهم تمهيدا لقيام دولتهم بحسب المصدر الأول. هذا وقد بلغ هؤلاء المجاهدون من القوة حتى إن هجماتهم قد وصلت إلى موانئ بريطانيا وجزر أيسلندا، بل ووصل عدد أسراهم في الفترة ما بين عامي 1618 للميلاد و 1626 إلى حوالي 6000 أسير، حتى إن الجرأة قد بلغت بهم إلى حد أنهم كانوا أحيانا يرفعون أعلاما إسبانية على بواخرهم. كان ذلك حتى يضللوا السفن التي يعترضونها فيهاجمونها ويستولون على ركابها وأمتعتها وأسلحتها، الأمر الذي أثار غضب وجنون الأساطيل الأوروبية بسبب ما يفعله هؤلاء المجاهدون، حتى إن بريطانيا عينت الأدميرال المعروف باسم روبرت بلاك، والذي قاد أسطوله نحو سلا في عام 1656. كان ذلك من أجل استرداد أسرى بلاده ومحاصرة سلا بهدف وقف عمليات القرصنة على سفن بلاده، لكنه فشل في نهاية المطاف من تحقيق هدف دولته. وإزاء فشلها في محاصرة حوض بورقراق، لجأت الدول الأوروبية إلى أسلوب آخر، فعمل بعضهم كبريطانيا وهولندا وفرنسا عمل على إنشاء علاقات دبلوماسية مع المجاهدين في سلا، كان ذلك بغرض النجاة من هجماتهم، بل إنهم عقدوا اتفاقات معهم موضوعها تحرير الأسرى وحرية التجارة. ومن بين تلك الاتفاقات التي عقدها محمد فنيش آخر حاكم لجمهورية بورقراق مع هولندا من أجل ضمان سلامة بحارها وتجارتها، بحسب ما ذكرت الكاتبة لميا السخاوي. في عام 1614 للميلاد أسس الأورناتشيون نظاما جمهوريا يرأسه قائد منتخب يسمى بالأميرال الأكبر، ويتم التجديد له كل عام. يساعده مجلس استشاري مقره قلعة القصبة، ويرأس هذا المجلس أدميرال ينتخب بدوره كل عام، كما أنهم وخلال شهر مايو من كل عام كانوا ينتخبون قائدين، أحدهما يحكم سلا القديمة والآخر يحكم القصبة. وقد تولى أندلسي أورناتشي يدعى إبراهيم بارغاس الزعامة حتى عام 1624، ليتولى من بعده هولندي اعتنق الدين الإسلامي ويدعى الريس مراد، والذي تولى الزعامة في الفترة ما بين 1624 وعام 1627. في عام 1627 تكونت جمهورية سلا في حوض نهر بورقراق، ذلك بعد أن استولى الأورناتشيون على المدينة بالقوة إثر ثورتهم على القائد المعين من قبل السلطان للإشراف على حكم المدينة لينفردوا بالحكم. والغريب أن إنجلترا كانت أول من اعترف بهذه الجمهورية، رغبة من الإنجليز في حماية سفنهم وتجارتهم من القراصنة، الأمر الذي دفع الأورناتشيين إلى تحرير أكثر من 190 أسيرا بريطانيا. هذا وقد حاول الأورناتشيون مد نفوذهم والاستيلاء على سلا القديمة بالضفة الشمالية، إلا أن الأسطول الإنجليزي حال دون تحقيق ذلك، في حين استغل والي السلطة الشريفية هذه الفرصة فقام بمحاصرة قلعة القصبة محاولا إعادتها إلى سلطانه مرة أخرى، لكنه فشل في مسعاه، وإن نجح في تحصيل إتاوات من الحكومة السلوية. وما لبث أن اندلعت انتفاضة أخرى قادها أهل المدينة ضد الأورناتشيين، وطردوا سادة الجمهورية إلى الجزائر وتونس، فاستغل العياشي تلك الفرصة وحاصر سلا بالتعاون مع الأسطول الإنجليزي عام 1637 لتستمر سيطرة السلطان على سلا حتى عام 1641، حيث جاء الدلائيون بقيادة محمد الحاج الدلائي، وقد سيطر هؤلاء الدلائيون في المشهد السياسي في سلا لمدة 27 عاما. تميزت تلك الفترة بالاستقرار السياسي والرخاء الاقتصادي، إلى جانب ازدهار عمليات
الجهاد البحري التي لم تقتصر على البحر فحسب، وإنما امتدت إلى البر، فاستهدفت سكان القرى الإسبانية القريبة من الساحل والصيادين. لكن ما لبثت الأوضاع أن اضطربت مجددا إثر انقلاب الأورناتشيين وباقي الفصائل الأندلسية على الدلائيين، ومن ثم تحالفهم مع الخضر غيلان، لكنه لم يتمكن من إدارة الجمهورية كما يجب، واتسم عهده بالضعف، واستمرت الاضطرابات والثورة حتى سقطت جمهورية سلا في النهاية تحت حكم الدولة العلوية عام 1668، لتنتهي بذلك جمهورية سلا التي استمرت زهاء نصف قرن. نأمل أن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.